عندكم البنات ال crème au caramel. في ال crème au caramel واش عندنا؟ بزاف هذه la recette، بزاف قلتوا لي عليها. هذا ال crème au caramel c'est un insert، تقدروا ديروه في les cheesecakes، تقدروا ديروه في ال cake design، تقدروا تخدموا به même par exemple des verrines، même تقدروا ديروا به les desserts، c'est-à-dire تقدروا ديروا به بزاف حوايج. يجي كيما ال flan، oui، تقدري ديري فيه les verrines. دوك هذه تديها شحال من حاجه، ديري بها شحال من حاجه. Bon، في la recette واش عندنا؟ راكم كاتبين هذا ال cahier تاع وحده من المتربصات. عندنا pour ال crème au caramel عندنا 150 غرام تاع سكر حرش، عندنا، زيدوا قولوا لي، عندنا 45 غرام تاع الماء، عندنا 20 غرام تاع غلوكوز. شوفوا، وعندنا هنايا، ارواحوا معايا، شوفوا، نحط هنايا السكر، نحط هنايا السكر، نحط الغلوكوز ونحط الماء اللي هو 150 غرام تاعي تاع السكر، 150 غرام تاعي تاع السكر، 145 غرام تاع الماء، 45 غرام تاعي تاع الماء، والغلوكوز شحال؟ 20 غرام. نديروهم، شوفوا البنات، حتى وين يتكرملوا لي، حتى وين la couleur تكون لي هكذايا. شوف، تكون هكذايا ولا اكثر، la couleur يتكرمل كيما راكم شايفين. من جهة واحدة اخرى البنات، تحكموا لنا شحال la crème fraîche، 300 غرام تاع la crème fraîche، ديروها تسخن. ها هي وينيه، راني درتها هنايا تسخن. La crème fraîche تكون la matière grasse تاعها شحال؟ اكثر من 35%، المادة الدسمة تكون فيها اكثر من 35%. علاش؟ تاع la pâtisserie كامل فيهم اكثر من 35%. شوفوا، بعد ما يتكرمل لي هنايا النوعية تاع le crème au caramel على حسب نتيا la couleur تاع الكراميل. راكم فاهميني البنات؟ روحوا شوفوا معنا من هنايا، روحوا معايا ما تبانوش غير في la caméra، كونوا فوتوا من هنايا وشوفوا، روحوا كامل من فمك باش ما تشوفوش. شوفوا تكرميله كيفاش تكون دايره، بالكم غير تبانوا تبينيهم. شوفوا كيفاش تكون، راكم شايفين؟ يتكرمل حتى يولي هكذا. دوك نتيا la couleur تاع le crème au caramel انت تتحكمي فيها، بغيتيه clair تفرغي directement عليه، بغيتيه plus foncé تخليه يتفونسا. J'espère فهمتوني هذه كامل. بعد ما تكرمل لي، مثلا انا نبغي بهذه la couleur، شوفوا، نبدا نفرغ عليه شوية بعدي parce que يبدا راه اللي يكون la crème fraîche تكون سخونه. شوف، voilà، exactement، et pourtant راه سخون، يدير لي le choc thermique. شحال la crème fraîche ولا البنات؟ 300 غرام، très bien. هذه متربصه جاتنا من واد الريو، رانا في دورة ال cake design بشلف. راهي هذه، راهي اللي تهدر راهي من واد الريو، تاع الشلف راهم ساكتين. Bon، ندير كيم، بسم الله، الكراميل، روحو غير بالعقل parce que على بالكم يفيض ممكن سخون بزاف. شوفي، روحي غير. خلينا نشعل. Oui، bien sûr، bien sûr، حتى ما تهبط. شوفوا كيف تولي دايره، حرزوها لا تفيضكم ولا دائما تنقصي. راكم تشموا في الريحة تاع الكراميل. هنا واش ندير البنات؟ نخليها ترجع لي homogène، معناتها بالكم كي خلطتها هي normalement ما نتوشيش. Ça y est، شوفوا، خلاص، كي رجع لي هذا le mélange تاعي هنايا تخلط كامل، نروح نحكم هذا شنو هو البنات؟ صفار البيض. صفار البيض شحال قلنا؟ 60 غرام. نخلطهم حتى يبيضوا. بعدها واش نروح ندير؟ نبدا، شوفوا، ندي هذا الكراميل، خلاص راني طفيت، ندي هذا الكراميل اللي طاب نبدا نفرغ فيه على صفار البيض وما نحبش التخلاط. علاش؟ باش ما يطيبليش. نبدا، بسم الله، شوية راهي سخونه. نبدا ندي هذا الكراميل تاعنا، ندي هذا الكراميل تاعي نبدا نفرغ فيه على صفار البيض، بصح غير بالتدريج اللي هنا كيما la crème pâtissière. ما شوفي، ما تحبسيش التحراك وغير تروحي معاها غير بالعقل. راكم تشموا في الريحة تاع الكراميل البنات؟ شوفي، روحي غير بالعقل، غير بشوية، وتغصبي في التخلاط باش ما يطيبلكش. ما تحبسيش كامل التحرك حتى تكملي هذه la quantité تاعك. هنا واش راني ندير؟ راني نعقم في البيضة تاعي، سما هنايا ما تخافيش منه، خلاص راه معقم. هنا ما يحتاج ما باش يعاود يرجع فوق النار. علاش ما يحتاج؟ لخاطش الكراميل تاعنا تجي سخونة بزاف، سما هي تعقم لي البيض تاعي. Voilà. هذا هو le crémeux caramel تاعي. دوكا شنو نروحو نديرو هنايا؟ خلاص le mélange تاعي راه هنا خلاص، راه تعقم. دوكا واش نروح نديرلو؟ نروح نديرلو la masse gélatine اللي هي وشنو هي la masse gélatine؟ في هذه la quantité عندي 20 غرام، عندي البنات تبعوا معايا، عندي 20 غرام تاع جيلاتين مع من شحال؟ 100 غرام تاع الماء. راني déjà خدمتها 20 غرام تاع جيلاتين مع 100 غرام تاعي تاع الماء، de préférence ديروها الماء البارد بالخف تفاعل لكم la gélatine. شوفوا دائما عندنا خاصية تاع la gélatine تتفاعل في الماء البارد وتذوب في حاجة سخونة، هذه دوها كقاعدة، تتفاعل في الماء البارد مع الماء البارد قبل ما نخدموا بها هذيك la poudre تفاعلوها في الماء البارد وتعاود تذوب لك في حاجة سخونة. هنا في les mesures شحال عندنا؟ 20 غرام تاع جيلاتين، 20 تقابلها 100 غرام، خاطر كل غرام تاع جيلاتين هنايا راح دايري 5 غرامات تاعي تاع الماء. انا bon راني درتها في الفريجيدير، نجبدها شوفوا كيفاش كي تتفاعل وكي تبطا وكيفاش تولي. شوف voilà هذه هي، شوفي كيفاش تجي، شفتوها هنا parce que doublé les mesures. دوكا واش نروح ندير؟ نزيد لها هذه la masse gélatine. هنا ما يحتاج هذا le crémeux caramel، كاين شي صوالح كي نديرو لهم الصفاره تاعي تاع البيض obligé عليا نعاود نرجعها فوق النار حتى يغلو الغليه هذيك، حتى يلحقوا درجه الحرارة 80 درجه ونطفي عليها. حنا الكراميل درجه الحرارة تاعو بزاف عالية، تما بلا ما ترجعي فوق النار déjà عقم لك البيض. Voilà نخلط هذا le mélange تاعنا، شوفي نخلط باش تذوب لي هذا الجيلاتين. بعدها واش نروح ندير؟ راح نقسمها في les cerceaux. نحكم ال cerceau تاعنا نديرو papier film وراح نديرهم في المجمد، يقعدوا لي واحدة نص ساعة حتى ساعة، من بعد راح نديموليهم وهما اللي حنديرهم لل fourrage تاعي تاع les tartes. هذه طبقات حنا في الحشوات راهم عندنا قريب 12 حشو، معناتها انا على جال هنا الهدف تاعنا كاين bon راني دايرة الحشوات اللي يتناسبوا مع بعضهم البعض، بصح في الدورة تاعنا انا le but تاعي انكم تتعلموا اكثر من 12 حشو. صاي هذا من الحشو تاعنا اللي حنديروه في ال fourrage اللي هو l'insert تاع الكراميل. دوك من بعد راح نزيد نوريكم الطريقة تاعكم كيفاش ديروا في ال cerceau. Voilà هذه هي. Merci. Bon في le crémeux caramel خلاص كيما درناه خدمناه، ها هو بينيا مازال ما جمدليش. دوكا كيفاش كي نبغي نخدم بال crémeux caramel؟ واش هو اللي قد في des moules تاع en silicone ولا les moules هكذايا نخلوه يجمد. كي يجمد هو c'est un insert، دوك اللي يكون ليه جامد نرفدو راح ندير به المونتاج. شوفوا واش ندير toujours انا هذه كيفاش نسميها لكم، دائما نقول الدربوكه. نصنع ندير ال papier film ونعاود ندوبلي ونزير عليها مليح، ومن بعد واش نروح ندير؟ هذاك le crémeux caramel كيما شفتوا لي نخدم فيه، نروح ندير 200 غرام تاعي، 200 غرام نوزن باش يجيكم هذوك les inserts تاعكم شابين. توزني 200 غرام، بدا يجمد شوية c'est pour ça راه شوف 200 غرام. Voilà هي عندي هنا 200 غرام. اش نروح ندير؟ نروح نديرها لهنايا، تبعوا معايا، راح نديرها لهنايا ونديرها في المجمد واحد نص ساعة ولا تجمد. راح من بعد نعاود نغطيها بال papier film ونخليها باش نديرها في l'insert تاعنا، اما l'entremis تاعنا ولا ال cake design. هذا هو الطريقة تاع الكراميل كيفاش نجمدو. Sinon تقدروا ديروا فيها بلاطو يكون كبير، من بعد راكم رايحين تقطعوا بهذو les cerceaux. بصح افضل طريقه هذه هي، اما الا كان عندكم moule en silicone هكذايا تجمدوه وتحك بعد démouler، sinon بهذه الطريقة. سما شوفوا هذا ال moule، انا نقول لهم ال moule العجيب، طيبي فيه la génoise، تجمدي فيه les inserts تاوعك. دوكا même l'insert تاعنا تاع ال pistache اللي خدمنا راح ندير نفس الطريقة تاعنا، نجمد فيه les inserts تاعنا، ندير فيه المونتاج، c'est-à-dire راح ندير فيه المونتاج. دوك انا من الافضل. كنصيحه، كي تبغوا تشرو les cerceaux، شرو من هادو يكون ما يكونش faux. ما تشوفش بالك، شوفوا حاجه، كي تشرو هاد les cerceaux بالكم تغلطوا، تشرو هذاك اللي عريض شوية وضيق من جهة وعرض، هذاك خطا. هذاك même la tarte في المونتاج ما يجيكم، في l'insert ما يجيكم. دوك شرو هذا وخدموا به. دوكا واش ندير؟ راح نعمر كامل كيما درنا بهذه الطريقه، راح نعمر كامل 200 200 200 غرام، نديرهم في المجمد لمدة شحال؟ نص ساعه. من بعد نديموليهم، نغطيهم très bien بال papier film باش ما تعطيكمش الريحة تاع ال congélateur. بعدها راح ندير لهم المونتاج. ثاني حاجة كملاحظه، اللي يخدموا la pâtisserie، de préférence congélateur يخلوا غير la pâtisserie. انا par exemple toujours نغسلو، كي نغسلو حنزيد نغسلو ب la vanille. هذيك نصيحة باش ما يبقى شويه. ما نديرش اللحم، ما ندير حتى حاجة تاع ماكله، نخليها spécialement غير la pâtisserie. ال congélateur تاعي غير la pâtisserie. par exemple اللي تبغي تخدم، دير مشروع تاع la pâtisserie، تخليه جهه، مثلا اللي عندها ال congélateur الكبير تخليه للدار، وهذاك الصغير تخليه la pâtisserie. كي تغسليه ديري شوية تاع la vanille وغسليه كامل باش l'odeur ما يجيكمش في هادو les inserts ولا في هادو le crème، هذا crème caramel، ولا في هادو اي حاجه. toujours نخلي une boîte تاع la vanille، نخليها محلوله، خليها هكذا باطا، نخليها تعطيكم l'odeur les gâteaux تاعكم. voilà، هذا هو بالنسبة ل l'insert le crémeux caramel. سقسيتوني بزاف على الوصفة تاع ال crémeux caramel، هذه هي الوصفة تاعنا. بالنسبة لل crémeux caramel اللي درتو يجمد، voilà، هذا هو. شوفوا البنات كيفاش يخرج لي داير، يخرج طبقه شاده روحها، تاكليها طرية بصح au même temps. هكذا راح ندير بها ال montage. même كي تشوفي كحد قطع الكعك تاعك يجي لا تجي طبقه باينه. باينه. تقدروا تخشنوها على هكذايا، تقدروا تخلوها هكذايا. l'essentiel les mesures اللي مديتهم لكم تاع cake design واحد، تاع كيك واحد، اما تخلوها خشينه، اما تقسموها على زوج طبقات هكذايا. صاي، فهمتوني؟ دوكا واش ندير انا باش ماش حنخدموا بهم اليوم، parce que ماشي اليوم راح نديروا المونتاج. راح نغلق عليهم bien بهذا. دوك زيدوا لي ال papier film. راح نغلق عليهم بال papier وراح ندس هادو les inserts تاعنا. شوفوا كيفاش يكونوا دايرين كيما ال flan. قلنا تقدروا ديروا بهم les cheesecakes، les desserts، les oui تقدري. كاين ما خدمتليش بها. si، parce que انا في التشيز كيك تاعي ندير فيهم toujours، عندنا des inserts، oui، كاين des inserts في ال cheesecake. voilà، هذا هو l'insert تاعنا تاع الكراميل. البنات، بداو لنا في.